في السفر حاول تتجنب اللي يقولك امشي على المألوف ولا تجرب شيء جديد. انا اليوم قررت اني اجرب اخذ لفة على لوس انجلوس بالهليكوبتر. استمتعت فيها بشكل مو طبيعي، عشان كده لازم انت تستمتع معايا. وقبل لا ابدا الفيديو، اللي ما اشترك في القناة يا ليت يشترك دعما لي وتقديرا لمجهودي، وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. نزل الانترو يا زعيم. طبعا خلصت تمشية في لاجونا، رايح دين على مطعم تحرير اضرب لي منسف، بعدها سيدة على ليه في طريق الرجعة. يا السلام، شيء والله منظر خلاب. طبعا جيت التحرير مرة ثانية اليوم عشان اضرب منسف. اشتهي منسف مرة مسكة زلم، مسكة على منسف يعني عدم مؤاخذة. اشتهي منسف مش قادر، وربي مش قادر. وصل اللي عليه الكلام، وصل اللي عليه الكلام. بنارو، شايفه بنارو بكفن وطالع. الحمد لله بعد زي ساعة و14 دقيقة في نص الزحمة، خفت اني اتأخر. وصلت الحمد لله على اوربت اير. ان شاء الله باخذ هليكوبتر تور، ناخذ لفة بالهليكوبتر على ليه. حتكون مرة حلوة، اول مرة اجربها في حياتي. حنروح على هوليوود ساين، علامة هوليوود، وبنروح على سانتا مونيكا وفينيس بيتش، وكمان بيوت المشاهد. هذا هم. يلا باقي 8 دقائق على الرحلة اصلا. طبعا طالعين دحين. طبعا وصلنا المضمار، ان شاء الله طالعين دحين الهليكوبتر هذه الصفرة. طالعين بناخذ احلى لفة. اوكي. Just a few simple basic things. Doors are pretty basic. I'll make sure that they're closed anyway, but just so you know how to operate them, when you close them, you just gently shut. They're really light. Okay. So you just gently shut it, slide this guy back down, you're all good to go. All right. So just shut it, slide it this way, and shut that's it and then slide it and push down. All right. I got it. And seatbelts just like a car, pretty straightforward. Got it. Now for the headset, make sure to bring the microphone off your left ear. Okay. Bring it close to your mouth, speak loudly, it's voice activated. Volume is right here. جاهزين. And then the last thing is when we land, it takes a couple moments for the blades to fully stop spinning. So as long as the blades are moving, we're going to stay inside the helicopter. If for any reason we did have to get out with the blades still moving, just make sure to always go to the front of the aircraft. Our main concern is that tail rotor. We want to avoid, so never to the back. So always go to the front. Exactly. Okay. Aside from that, we're pretty much ready to go. You can hop in here if you like. All right. Cool. Bismillah. يلا جاهزين ولا انتوا جاهزين؟ طبعا كتمت الصوت لانه صعب اني اسمع اي حاجة بسبب انه المحرك مرة مزعج حق الهليكوبتر. طبعا زي ما انتوا شايفين السماعة فيها اتصال بيني وبين الطيار وبين الشخص اللي على المضمار، كلنا نسمع بعض من خلال السماعة. طبعا اول ما اقلعنا شعور مرة يخوف، كنت مرة خايف مرة خايف، والهليكوبتر يهتز، وقاعد اقرا الحمد وقريت تاج الكرسي، قريت المعوذات، خايف بس خايف اي لحظة كده اسمع نطيح. احلى شيء في الهليكوبتر انك تشوف كل شيء من كل زاوية، وهذا هو ممكن الشيء اللي يخليني اركز في روعة المنظر وانسى الخوف اللي فيني. طبعا اوربت اير تقع في جنوب لوس انجلوس. اول معلم راح يقابلنا هو يونيفرسال ستوديوز هوليوود او استديوهات هوليوود. طبعا هي من اقدم واشهر استديوهات السينما في هوليوود وفي امريكا، واللي لسه شغالة ويصنعون فيها افلام الى يومنا هذا. وهي تعتبر من اول استديوهات العالمية والكاملة في جميع انحاء العالم، وانصح اي واحد حابب يشوف كيف تصنع الافلام يزورها. ثاني معلم راح نشوفه هو علامة الهوليوود ساين، علامة الهوليوود. موقعها تحديدا على قمة ماونتلي من جبال سانتا مونيكا، وتم صنع اللافتة عام 1923. طبعا الجهة الموجودة على يد اليسار هي جهة هوليوود، وفيها الووك اوف فيم، وشفتون المبنى اللي مكتوب عليه دولبي ثياتر او مسرح دولبي. هو المبنى الرئيسي اللي يسوون فيه السجادة الحمراء او الريد كاربت لتكريم الممثلين والافلام في كل سنة. طبعا الجبال اللي على اليمين هذه اغلب الاغنياء والممثلين يتسلقون فيها. هذا المبنى الابيض، هذا المبنى الابيض اي شخص لعب حرام السيارات يعرفه معرفة تامة. ابو السعود هذا مقطع.
ومن الاشياء اللي الطيار قال لي راح يوريني اياها هي بيت المشاهير، وهو البيت مشهور، هو بيت جاستن بيبر، هو البيت اللي جاي على شكل دائري، وهذه صورة له. طبعا زي ما انتم شايفين هذا الحي اسمه بيفرلي هيلز، وهو من اشهر وارقى حي في كاليفورنيا وامريكا ممكن. شايفين حديقة الجولف هذه الاشتراك فيها $300,000 و1000 كل سنة. جاتني قحة، الله يرزقنا بس والله ما احطها في جولف. بيت جيزي وبيونسي موجود زي ما انتم شايفين على يدنا اليمين. شوفوا المستديرة، الله يا مستديرة، اوه هنا سأسكت قليلا احتراما واجلالا لهذا الكبير. طبعا هذا سانتا مونيكا بيتش زي ما انتم شايفين، وسانتا مونيكا هو من اشهر الشواطئ، وسويت عنه حلقة موجودة في قناتي، يا ليت ترجعوا تشوفوها. هذا ميناء سانتا مونيكا زي ما انتم شايفين، ومدينة الالعاب الاقدم في كاليفورنيا. على نفس الخط اللي فيه سانتا مونيكا في فينيس بيتش، وهو من اشهر الشواطئ، هو معروف عند الجميع بسبب انه مشهور في لعبة حرام السيارات. طبعا هذا هو مطار سانتا مونيكا، وانبنى في الحرب العالمية الاولى. هذه معلومة مهمة. انترستيت 80 او طريق السريع 80 يعتبر من اطول الطرق السريعة في امريكا، ويمتد من اول نقطة في المنطقة الغربية الى اخر نقطة في المنطقة الشرقية، يعني من غرب للشرق، يشق امريكا كاملة. الحمد لله رجعنا بالسلامة للمضمار، كانت مرة تجربة حلوة وإن شاء الله أعيدها بس في مكان تاني، لأنه خلاص اوريدي أنا هذه قطعتها بري وجوي. Yep, you made it back. Oh my bad. I'm sorry. I didn't mean to. الحمد لله وصلنا ورجعنا، وشوف الجولدن اور. That was great. That was my first time and it was great. Awesome. Cool. You only get a few more. Thank you so much, man. That was fun. Yeah, anytime. All right. Have a good one. الحمد لله خلصنا. مرة حبيت. صوروني صورة، أنا قلت شكلهم بدفعوني عليها، بس صوروني ودوني إياها. مرة حبيت جوي.